الحمد لله الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويتجاوز عن المسيء ويغفر الزلات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب الأرض والسماوات. وأشهد أن نبينا محمدًا عبد الله ورسوله أفضل من سارع إلى الخيرات. اللهم صل وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اتقوا الله فيما أمر وكفوا عما نهى عنه وزجر. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا معاشر المسلمين، ما أسرع الزمان وما أعظم النسيان، ما أسرع أيام الشهر وما أقل أيام العمر. ألا وإن في انصرام الأزمان أعظم معتبر، وفي تقلب الأيام أكبر مزدجر. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. عباد الله، هذا الشهر شهر رمضان، شهر كريم وموسم عظيم ينفع بالبركات والعطاء ويعم بالخير والسخاء. يتنافس الناس فيه في الخير ويتسابقون إلى الطاعة. أبواب الرحمة فيه مفتوحة والأجر فيه مضاعف. أكرمكم الله بصيام نهاره وقيام ما تيسر من ليله، ووفقكم فيه للكثير من أنواع الطاعات والعبادات والأذكار والدعوات والصدقات. فلله الحمد والمنة، وله الشكر على هذه النعمة، ونسأله الثبات والقبول. ألا وإن الأعمال عباد الله بالخواتيم، فاجتهدوا اجتهادا كثيرا، فما هي إلا أياما معدودة وساعات معدودة، ويذهب التعب والنصب ويبقى الأجر إن شاء الله. فيا ليت شعري من المقبول فنهنيه ومن المردود فنعزيه. معاشر المسلمين، أحسنوا الظن بالله وأبشروا، فإن الله تعالى كريم منان واسع الفضل والإحسان، ذو الجود والفضل والامتنان. أحسنوا بالله وأبشروا، فإن الله تعالى سميع قريب بصير مجيب غفور شكور، عفو حليم رؤوف رحيم. أحسنوا الظن بالله وأبشروا، فإن الله تعالى بر تواب عظيم وهاب، ملك قدوس لطيف خبير، عظيم غفور، علي كبير، ودود مجيد، كريم جواد، لا يضيع أجر من أحسن عملا، ولا يخيب من رجاه ومن سأل. يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء، لا ينفذ ما عنده ولا يثني. يغفر لمن يشاء ويرحم من يشاء، ويتوب على من أساء، ويفرح بتوبة عبده ويقبل عليه.
فإن الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. أيها المسلمون، هذا الشهر في الصبر. إن الصبر على المداومة والاستقامة والثبات من أعظم القربات، فالثبات والاستمرار دليل على الإخلاص والقبول، وأحب الأعمال إلى الله أدومها، وكان عمل رسول الله صلى الله عليه وسلم ديما، الثبات على الطاعة. أيها المسلمون، قال النبي صلى الله عليه وسلم: الصوم جنة ما لم يخرقها. وقال عليه الصلاة والسلام: التائب من الذنب كمن لا ذنب له. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمد الله تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله قد أدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين. أما بعد، فيا إخواننا المسلمون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها الأحباء، قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. وارض اللهم بأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الأنصار، وعن سائر المهاجرين، وعن سائر أهل بيت رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، اللهم لا تنزع منا، اللهم لا تنزع منا صالح ما أعطيتنا. اللهم قنا شرور أنفسنا. اللهم اعزم لنا على أرشد أمورنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وألحقنا بالرفيق الأعلى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم احفظ الإسلام والمسلمين من كل كائدين، ومن عدوان المعتدين، ومن الظالمين يا أرحم الراحمين. اللهم أنقذ المسجد الأقصى من براثن المعتدين، من يهود الغاصبين. اللهم احفظ الحرمين الشريفين، اللهم احفظ الحرمين الشريفين من كيد الكائدين، ومن عدوان المعتدين، ومن الظالمين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك نستغيث. اللهم لك الحمد ولك الشكر كله،
اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وأنت المستعان يا الله، وعليك البلاغ يا الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم الجليل يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأتم.